طبعا هذا المدخل العشوائي، وهذه الباصات اللي يتم نقل البضاعة بها، وهذا الباب الصغير وحاطين كاميرا فوق الباب. منطقة ملوثة بالكامل، تراكم فيها مخلفات. هذا منظر العمالة الذين يعملون في الداخل، جميعهم غير ملتزمين بالأزياء الخاصة بالعمل، تدني في مستوى النظافة. وهذا عجين السمبوسة، رقاق السمبوسة يتم تصنيعه بطرق بدائية وعشوائية جدا، كله على الأرض. شوف المنظر هذا كيف. هذا المنتج النهائي بعد القص والتعبئة في هذه الأكياس، وضع اسم المنتج عليها. يتم الوزن في هذا الميزان والتعبئة مباشرة في أكياس بلاستيكية. هنا يوجد بطاقات رسمات تجارية وهمية بغرض التسويق وإيهام المستهلك بالمنتج المعروض. طبعا انتشار الصراصير بكثرة داخل الموقع، وهذه الماء المستخدمة جايبها عن طريق الجدار بطريقة بدائية وعشوائية، تعبئتها هنا لاستخدامها في تحضير العجين. ماء مجهول المصدر. الآن جاري مصادرة وإتلاف جميع المواد الغذائية المرصودة داخل الموقع. تم إغلاق الموقع.